ديال الفول، ها هو حنا كنقولوا بيصاره. السلام عليكم، غنطيبوا معكم الفول بصاره. راه معلقه ديال التحميره، راس معلقه ديال الكمون، شوية ديال الملح، راس معلقه ديال السكينجبير، راس معلقه ديال البزار، راس معلقه ديال الخرقوم، الثومه. وغنطيبوا الفول، وهاد البهارات غنديروها حتى الاخر حتى يطيب الفول، عاد غنديروا هاد البهارات والملح باش الفول يطيب دغيا. الا درنا الملح ما غاديش يطيب لينا الفول. شدينا الفول غسلناه ودرناه في الماء بارد ودرناه يطيب هو والثومه صافي، ما درنا لا ملح لا زيت لا والو حتى يطيب. عاد غنديروا البهارات، وفاش كيطيب وسالي كنديروا الزيت. ها فاش كيطيب فاش غيطيب غندير البهارات والملح ونخليها تيطيب مزيان. تيذوب مزيان، عاد غنزيد الملح وزيت العود حتى الاخر تيطيب. تنبغيو ناكلوه نديرو زيت العود، زيت الزيتون. دابا غنديرو الملح حتى داب، حتى طاب، حتى داب، عاد درت الملح. زيت الزيتون، وغادي ندير فيه شوية ديال الكمون. هذه هي النهاية ديال الفول، ها هو حنا كنقولوا بصاره.